Dear student in Prep 1, with you Mr. Ahmed Yunan, experienced teacher of science and biology. Today we will take together lesson 2, matter construct. We finished from lesson 1 the properties of matter. يعني النهاردة هناخد مع بعض الدرس التاني اللي هو تركيب المادة بعد ما خلصنا الدرس الأولاني اللي هو خصائص المادة. Lesson object. By the end of this lesson, a student will be able to identify matter structural unit, prove by experiment that molecules of matter are in continuous motion, indicate by experiment that there are intermolecular spaces and force between molecules, compare between the three states of matter according to the attraction among molecules. يعني أهداف الجزء اللي هناخده من نهاية الدرس ده، كل طالب لابد يكون قادر على التعرف على معنى التركيب الجزيئي للمادة أو الوحدة التركيبية للمادة، إثبات بالتجربة إن الجزيئات في حالة حركة مستمرة، إعطاء دليل بالتجربة على وجود المسافات البينية بين الجزيئات وقوى التماسك، المقارنة بين حالات المادة الثلاثة صلبة وسائلة وغازية. نبدأ مع بعض الجزء الأولاني اللي هو الماتر construction. Living organisms consists of organs and each organ is composed of a number of cells. Thus the cell is the structural unit of all living things. يعني الكائن الحي بيتكون من مجموعة من الأعضاء، والأعضاء بتتكون من مجموعة من الأنسجة ثم الخلايا، ومن ثم الخلية هي الوحدة التركيبية للكائن الحي. طب ايه علاقة الخلية بالمادة؟ زي ما الكائن الحي بيتكون من وحدة صغيرة تسمى الخلية، المادة بتتكون من وحدات صغيرة تسمى الجزيء. يبقى الماتر is formed of a small structural unit called molecule. يعني المادة بتتكون من وحدات صغيرة تعرف باسم الجزيء. Activity number 1 to prove that matter consists of molecules. لإثبات إن المادة بتتكون مجموعة من الجزيئات. Perform this activity. Steps: put some perfume in glass bottle and measure its mass using sensitive balance. Open a bottle for a period of time, then take it to another side of the room. Measure the mass of the bottle again. يعني هنضع كمية من البرفان في زجاجة على الميزان الحساس لتعيين كتلتها. نفتح زجاجة البرفان لفترة من الزمن ونضعها في الجانب الآخر من الغرفة أو الفصل. نقيس كتلة الزجاجة مرة ثانية. Observation: the odor of perfume separate all over the room. The mass of the bottle decreases. يبقى الملاحظة: ريحة البرفان هتنتشر في كل أرجاء الغرفة. كتلة البرفان أو كتلة الزجاجة هتقل بسبب تطاير جزيئات البرفان في الغرفة. يبقى الكونكلوجن: perfume particles are divided into tiny particles that cannot see via naked eye nor even by microscope. These particles are separate and carried through the air in the room having the perfume properties. These particles are called molecules. يعني بعض جزيئات البرفان بتنقسم إلى أجزاء صغيرة ولا يمكن أن ترى بالعين المجردة أو بالميكروسكوب. هذه الأجزاء بتنتشر وتحمل خلال الهواء حاملة خصائص البرفان، وهذه الأجزاء تسمى باسم الجزيئات. يبقى البرفيوم consists of a small building unit called molecules that carry the properties of matter. يعني البرفان بيتكون من جزيئات صغيرة بتحمل خصائص البرفان. من هنا بنقول what is meant by molecule. المولكيول it is the smallest particle of matter which can be exist freely and it has its own matter properties. يبقى الجزيئات هي أصغر جزء من المادة يمكن أن يوجد في حالة انفراد وله خصائص المادة. يبقى كده خلصنا الجزء الأولاني من الدرس اللي هو ما هو الجزيء. هنبدأ مع بعض في جزء آخر اللي هو المواضيع اللي هندرسها في الدرس ده ايه. We will study first molecule and their properties, second molecule and the physical exchange of matter, third molecule and atom. بالعناوين اللي هنتناولها في الدرس: الجزيء وخصائصه. هناخد الجزء الثاني اللي هو الجزيئات وخصائصها الفيزيائية. الجزء الثالث اللي هو الجزيء والذرة. لما نبدأ الجزء الأولاني first molecule and their properties. What are the properties of molecule؟ يبقى molecule of matter are in continuous motion. There are intermolecular space among the molecule of matter. There are attraction force among the molecule of matter.
يبقى في 3 خصائص للجزيئات. الخاصية الأولى الجزيئات في حالة حركة مستمرة. الخاصية الثانية وجود مسافات بينية بين الجزيئات. الخاصية الثالثة بيوجد قوة جذب ما بين جزيئات المادة. كل خاصية من دول لها تجربة هتثبت هذه الخاصية. لما ناخد البروبابيلتي نمبر 1 molecule of matter are in continuous motion، يعني جزيئات المادة في حالة حركة مستمرة. To prove that we perform this activity، لإثبات ذلك بنجري هذه التجربة. الستابس put a small amount of potassium permanganate in glass beaker containing water. Leave the beaker a period of time، يعني هنضع كمية من برمنجانات البوتاسيوم، دي مادة كيميائية، في كأس مملوء بالماء. نترك الكأس لفترة. الobservation the violet color of permanganate separate or diffuses all over the water، يعني اللون البنفسجي لبرمنجانات البوتاسيوم هينتشر في كل أرجاء أو كل أجزاء. الإكسبلانيشن أو التفسير permanganate salt are dissembled into particles or dissociate into particles and separate in water gradually in all directions until all water has been colored in violet. يبقى جزيئات برمنجانات البوتاسيوم بتتفكك أو بتنحل إلى أجزاء صغيرة وبتنتشر في المية تدريجيا حتى يصبح لون الماء باللون البنفسجي. ولو جالك سؤال مثلا if you put potassium permanganate in water the color become violet، قول له because potassium permanganate dissembled or separate in water particle and the color becomes violet. يبقى الكونكلوجن البرمنجانات particles are in continuous motion or الماتر molecules are in continuous motion، يعني جزيئات البرمنجانات في حالة حركة مستمرة أو جزيئات المادة في حالة حركة مستمرة. ممكن ناخد سؤال على الجزء ده، يعني مثلا لو جالنا في الامتحان give reason a drop of ink separates through water. give reason يعني ليه نقط الحبر بتنتشر في الماء because a molecule of ink are in continuous motion in all direction among water molecule، لأن جزيئات الحبر في حالة حركة مستمرة خلال جزيئات الماء. Another questions when you leave the perfume bottle open you smell it all over the room، يعني لو تركنا أزازة البرفان مفتوحة بنشم ريحتها، طبعا because the molecule of perfume are in continuous motion and they keep the properties of perfume، لأن جزيئات البرفان في حالة حركة وبتحمل خصائص المادة. Property number 2 intermolecular space among molecule، المسافات البينية بين الجزيئات. To prove the presence of intermolecular space among molecule of matter we perform this activity، يعني لإثبات وجود مسافات بينية بين الجزيئات بنجري التجربة الآتية. Add 200 cubic centimeter from ethyl alcohol to 300 cubic centimeter of water in measuring cylinder then measure their volume، يعني هنضيف كمية 200 سنتيمتر مكعب من الكحول ل 300 سنتيمتر مكعب إلى الماء في مغبار مدرج ونعين حجم الكميتين. الobservation the volume of mixture is less than 500، هنلاقي إن حجم المخلوط أقل من 500، مفروض 200 نضيف إليها 300 يكون الناتج 500 سنتيمتر مكعب، ولكن وجد إن الحجم بيكون أقل من 500 سنتيمتر مكعب. ده معناته إيه؟ جينا قلنا الإكسبلانيشن، هنلاقي إن some of alcohol molecules are distributed in the intermolecular space found among water، يعني بعض جزيئات الكحول انتشرت في المسافات البينية اللي موجودة في المية، يعني المية فيها فراغات اللي موجودة خلال المية في جزء من الكحول دخل أو انتشر في المسافات اللي موجودة بين جزيئات المية. زي بالظبط ما بنضيف ملح أو سكر للمية ونقلب بنلاقي إن الملح أو السكر اختفى، يبقى جزيئات الملح أو جزيئات السكر تخللت المسافات البينية اللي موجودة في المية. من هنا بنقول الكونكلوجن there are intermolecular space among molecule of matter، يعني في مسافات بينية في جزيئات المادة. المسافات البينية دي ممكن تكون كبيرة، ممكن تكون ضيقة جدا، ممكن تكون متوسطة حسب حالة المادة. من هنا بنقول ايه هي الانترموليكيولار سبيس، ايه هي المسافات البينية. الانترموليكيولار سبيس they are spaces that are found between or among the molecule of matter، يعني هي الفراغات او المساحات اللي بتوجد ما بين جزيئات المادة. Property number 3 intermolecular force among molecule of matter، اللي هي القوة التماسك بين جزيئات المادة. طبعا to prove the presence of intermolecular force among the molecule of matter we perform this activity، عن الإجراء وجود قوة تماسك بين جزيئات المادة هنجري النشاط الآتي. طبعا try to fragmentize or break a piece of iron with your finger or by hammering it. try to divide an amount of water
in small cup. يبقى حاول ان انت تفتت او تكسر قطعة من الحديد بيدك او بالترك عليها. حاول ان انت تقسم كمية من المية الى كوبين. الobservation او الملاحظة: it is difficult to break the iron piece. It is easy to divide an amount of water into partition. يعني من الصعب ان انا افتت قطعة الحديد، من السهل ان انا اقسم كمية المية الى اجزاء. طب ايه الاسباب اللي خلتنا نقدرش نقطع الحديد بايدينا او كان في سهولة في تقسيم كمية المية؟ تفسير ان الاتراكشن فورس among molecules are very strong in solid such as iron and aluminum but these forces are weak in liquid state like water. يعني قوة التماسك ما بين جزيئات المادة بتكون قوية جدا في حالة المادة الصلبة زي الحديد والألمنيوم، ولكن بتكون ضعيفة في حالة المادة السائلة زي الماء. يبقى قوة التماسك بتحدد نوع المادة إذا كانت صلبة أو سائلة أو غازية. ومن هنا بنقول الكونكلوجن ان الاتراكشن فورس ار فاوند امونج ماتر مولكيول، يعني قوة التماسك بتوجد ما بين جزيئات المادة ولكن بتختلف من حالة لأخرى. may be strong, may be weak, may be very weak. يعني ربما تكون قوية أو ربما تكون ضعيفة أو ضعيفة. هناخدها في مقارنة الصلب والسائل والغاز. طيب what is meant by intermolecular force؟ إيه هي تعريف قوة التماسك؟ يبقى it is the force that binds the molecule of matter. يعني هي القوة التي تربط بين جزيئات المادة، القوة اللي بتخلي الجزيء ملتصق مع الجزيء الآخر أو في ربط بينه وبين الجزيء الآخر. طب لو جالنا سؤال مثلا give reason the volume of mixture of water and alcohol is less than the sum of their volume before mixing. يعني ده سؤال على المسافات البينية. ليه حجم خليط من المية والكحول بيكون أقل من مجموع الحجمين قبل المزج؟ يعني لو جبنا كميتين من الكحول والمية وجمعناهم جبريا هنلاقي ان الحجم بتاعهم بيكون اقل من المجموع الجبري. Because some molecule of alcohol occupy the intermolecular space among water molecule. لأن جزيئات الكحول بتشغل المسافات البينية بين جزيئات المية. طيب سؤال تاني. It is difficult to break an iron piece with your finger. يعني من الصعب ان تكسير قطعة من الحديد بصوابعك او بايدك. Because there are strong attraction force among iron molecule. لأن في قوة تماسك كبيرة بين جزيئات المادة الصلبة. بنلخص التجارب الثلاثة على صفات المادة. يبقى from this أو this activity solid state matter keep its shape and volume whatever the container change, while liquid take the shape of container but gases have no definite shape. Its molecules are separate in all available space. يعني ان المادة الصلبة بتحتفظ بشكلها وحجمها كما هو مهما تغير الإناء اللي موجودة فيه، ولكن المادة السائلة بتاخد شكل الإناء. المادة الغازية ليس لها شكل ولكن جزيئاتها بتنتشر في الإناء أو بتنتشر في الفراغ المتاح. From the previous we can summarize molecule properties as the following. يعني من النشاط الآتي بنلخص خصائص الجزيئات كالآتي: matter molecule are in continuous motion, limited in solid, more free in liquid and completely free in gases. يعني جزيئات المادة في حالة حركة بتكون الحركة دي محدودة في المادة الصلبة أو بنقول عليها oscillatory motion يعني حركة اهتزازية. بتكون أكثر حرية في المادة السائلة، بتكون تمام الحرية أو بحرية عالية في المادة الغازية. طب لما نيجي ناخد الصفة التانية الانترموليكولار سبيس، يبقى الانترموليكولار سبيس are found among molecule which tiny in solid, little big in liquid and very large in gases. يعني المسافات البينية اللي بين جزيئات المادة الصلبة بتكون ضيقة أو بنقول عليها نارو أو تايني، ولكن بتكون كبيرة قليلا في حالة المادة السائلة وكبيرة جدا في حالة المادة الغازية. الصفة الثالثة الاتراكشن فورس among molecule of matter are very strong among solid, weak in liquid and almost not exist in gases. يعني قوة التماسك ما بين جزيئات المادة الصلبة قوية، ضعيفة في جزيئات المادة السائلة، غير موجودة أو ضعيفة جدا في المادة الغازية. ما نيجي نعمل مقارنة ما بين comparative between solid, liquid, gases، يعني ما بين المادة الصلبة والسائلة والغازية من حيث العناوين اللي خدناها اللي هي الحركة الموشن اوف مولكيول أو المسافات البينية وقوة التماسك أو الحجم أو الشكل أو الأمثلة. لما نيجي ناخد السوليد والليكويد والجازس according the motion of molecule، يبقى السوليد limited motion oscillatory motion، الليكويد more freely or intermediate، الجازس completely free أو unlimited. يعني حركة جزيئات المادة الصلبة بتكون
محدودة أو اهتزازية. حركة جزيئات المادة السائلة بتكون أكثر حرية. حركة المادة الغازية حرية مطلقة أو حرية كاملة. الصفة الثانية نمبر 2 intermolecular space أو المسافات البينية in solid very small or narrow، في الليكويد relatively large or intermediate، في الجازس very large، يعني بتكون كبيرة جدا. يبقى المسافات البينية في المادة الصلبة بتكون ضيقة، في المادة السائلة بتكون متوسطة، في المادة الغازية بتكون كبيرة. property number 3 or comparative number 3 المقارنة الثالثة اللي هي intermolecular force in solid very strong, in liquid relatively weak, in gases very weak or almost not exist or vanishing. يعني قوة التماسك بتكون قوية جدا في المادة الصلبة، متوسطة في المادة السائلة، بتكون ضعيفة أو غير موجودة في المادة الغازية. الفوليوم اللي هو الصفة الرابعة السوليد definite، الليكويد definite، الجازس indefinite. حجم المادة الصلبة ثابت أو محدد، حجم المادة السائلة ثابت، حجم المادة الغازية غير ثابت. الشكل أو الشيب في السوليد definite، في الليكويد indefinite، في الجازس indefinite. يعني شكل المادة الصلبة ثابت، شكل المادة السائلة غير ثابت، شكل المادة الغازية غير ثابت. يبقى الجازس take the shape and volume of container، الليكويد take the shape of container but has definite volume. example of solid iron aluminum copper، حديد ألمنيوم نحاس. example of liquid water alcohol oil، يعني مية وكحول وزيت. في أمثلة كتيرة زي الملك، زي الميركوري. مثال على المادة الغازية كربون ديوكسيد وأكسجين ووتر فيبور، يعني ثاني أكسيد الكربون والأكسجين وبخار الماء. لو جالنا سؤال give reason the solid matter has definite shape while liquid matter takes the shape of container. because solid matter has narrow intermolecular space and very strong intermolecular force while liquid matter has relatively large intermolecular space and weak intermolecular force. لو جالنا سؤال قال لي ليه المادة الصلبة لها شكل ثابت والمادة السائلة ليس لها شكل ثابت، هنجيب الخصائص بتاعة المادة الصلبة وخصائص المادة السائلة. يعني في المادة الصلبة لها مسافات بينية ضيقة، ولكن في حالة المادة مسافات بينية ضيقة وقوة تماسك بتكون كبيرة، ولكن في المادة السائلة بيكون المسافات البينية بتكون كبيرة والقوة التماسك بتكون ضعيفة. We finish from this part. Thanks for listening and don't forget join to channel and write your comments under the video.